يعني لا تقول لي أنا لم أخرج في المظاهرة لأن نظامي قائم بالواجب. فين بالواجب؟ يعني بيقاتل في الخطوط الأولى؟ يا رجال عيب. يا اخي أنا عارف هذا هو ما هذا أعمل يا اخي والو الشرعي يا اخي ولا والله أعمل لا تفضل. والو ولا أعمل ما والو يا أخي. ماذا عملت دول الجزائر؟ ما والو. عملت، لكن لا نعم يتاجرون والو. مثلكم. والو. انا اتحدى اليوم مغربي يقول لي كيف اني جبت. بحجم نعم نعم خروجكم نعم لتشجيع شوشع. لا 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 نعم اخرجوا طلبوا شوشع شوشع. سمع الشوشع تقول لك القتل هذه من لحظة الحكومه المغربيه. يدين اصبر يا عبد الملك، اصبر لو سمحت. ألم تكونوا تصفوا المجتمع المغربي بالمنبطح والمذلول والملكية تذلهم والملك يعذبهم؟ طلعتوا انتم المذلولين، انتم والمقهورين، انتم خرجوا ينددون بقرار حكومي داخل عند القصر الملكي، ما حد آذاهم نهائيا. والله لم يخرجوا، لو خرجوا في المرة الأولى، ليس بعد 7 أكتوبر، لو خرجوا بعد اتفاقية مباشرة، لو خرجوا قسما بالله لو إذا كان يخرجون بعد الاتفاقية مباشرة، لا يخرجون بعد 7 أكتوبر. أنا الرد هنا على شيخ البدو، ولا إيتام موروكو. أنا لن أرد. نعم العنب يقول حامض. لا اللي ما يطول العنب يقول حامض. لا أنا واجبي، شوف أنا واجبي، أنا على بالي النظام الجزائري قايم بواجبه تجاه القضية. فين قائم بواجبه يا أخي؟ صلح يا أخي. وآخر قرار الذي درس في الأمم المتحدة، وآخر قرار في مجلس الأمن والأمم المتحدة، الجزائر التي وحدها كانت من اجل انضمام الدوله الفلسطينيه كعضو دائم. ما خليك يا سلام، خليك شوف، قل لي انت تريد تمدح شخص انه يثبت الكيان الصهيوني على ارضه كانه دوله قائمه منذ يعني خلاص. طيب شكرا لك يا عبد الملك.